هناك أقفاص معروفة بعدد المأكلات، قفص بمأكلتين أو بثلاث مأكلات. هذه الأقفاص أنا شخصيا لا أستعملها لأني لا أحبها، لأن طريقة تنظيفها طريقة صعبة، ويصعب تثبيتها مع بعضها البعض، وأيضا يصعب تثبيتها في الحائط. هذه الأقفاص بالنسبة للمربين المحترفين الذين يقومون بتفريخ الطيور لا يستعملونها لأنها صعبة كما ذكرت. لذلك تظل الأقفاص البيضاء المتوسط الحجم التي بها عازل أو الأقفاص الأكبر تستعمل أيضا للببغاوات. فهذه الأقفاص نستعملها لسهولة تثبيتها، لسهولة تنظيفها، ولسهولة تثبيتها مع بعضها البعض. لذلك إذا كنت فقط ستقوم بشراء زوج واحد لتضعه في منزلك كطيور زينة أو طيور مغردة، فيمكنك استعمال هذه الأقفاص صغيرة الحجم. فبالنسبة لك فلن تسبب لك أي مشاكل أو صعوبة، لأنه سيكون لديك قفص واحد أو قفصين فقط. لذلك هذه الأقفاص ينصح لك بشرائها واقتنائها. أما إذا كنت ستصبح مربي في المستقبل إن شاء الله، يجب عليك شراء الأقفاص التي بها عوازل، أي الأقفاص طويلة والأقفاص كبيرة الحجم كما ذكرنا في أول المقطع. فتلك الأقفاص هي أقفاص سهلة في التنظيف، وأيضا سهلة في المعالجة ومراقبة الطيور والقيام بفصل بين الأزواج وغير ذلك. بالنسبة لطريقة تثبيت الأقفاص ومكان وضعها، إذا كنت ستقوم باستعمال أقفاص كثيرة أي أكثر من قفصين، فمن الأحسن القيام بتثبيت الأقفاص في الحائط بوضع مسامير معقوفة الوجه. يجب استعمال هذه المسامير، لكن قبل إدخالها في الحائط يجب وضع ثقب في الحائط واستعمال البراغي بلاستيكية حتى يثبت المسمار داخل الحائط ولا يصبح مقر للفاش أو الحشرات الأخرى. وفي حالة التنظيف يجب دائما تنظيف هذا المكان وهذه الثقب برشاش مبيد حشري للفاش حتى لا يصبح ملجأ لهم. بالنسبة للأقفاص أقوم بتثبيت بعضها البعض بهذا البلاستيك، لا أعرف ما اسمه بالعربية، لكن أقوم بتثبيتها وتقطيعها حتى تثبت الأقفاص في بعضها البعض دون استعمال أي شيء آخر. أما إذا كنت ستقوم باستعمال قفص واحد فقط، فيمكنك وضعه فوق الطاولة أو أي شيء آخر حتى لا تقوم بوضع ثقب في الحائط أو أي شيء، لأنه أعلم أن البعض لا يريد أن يشوه أو يقوم بثقب حدوثه من أجل الأقفاص. لذلك دائما يمكنك وضعها فقط فوق طاولة أو أي شيء، لكن أن تكون في مستوى البطن أو الصدر وليس أسفل من ذلك حتى لا تخاف الطيور. هذا بالنسبة لكيفية تثبيت الأقفاص ودمجها مع بعضها. أما بالنسبة لمكان وضعها فيجب حمايتها من التيارات الهوائية، وألا تكون بين غرفتين بهما نوافذ مفتوحة حتى لا تكون هذه الغرفة مكان لمرور التيارات الهوائية بين الطيور، فهذا ما سيسبب أمراض تنفسية للطيور. وكما تشاهدون هذه الحالة بالنسبة لهذه الأنثى كريمينو، فهي مريضة بالتهاب تنفسي، وقد اشتريتها حاليا حتى أقوم بعلاجها. ولاحظت أن الذكر نفس طفرتها وهو قد أحبها جدا، لذلك تركته معها حتى يقوم بتأكيلها، لأنه في هذه الفترة لا يقوم الطائر بالأكل والشرب
على عادته فيقول ذلك. لاحظت أن الذكر يقوم بتأكيلها كل فترة، لذلك سيساعد ويسرع علاجها. هذه الأقفاص أستعملها للتفريغ. كل جهة أضع زوج. بالنسبة لهذا القفص يمكن أن تضع زوج زبرة وزوج زبرة، أي زوجين زبرة، زوجين بادجي، زوجين بنغالي، أو أي أنواع أخرى من الطيور الصغيرة لدرجة حجم الطيور الحب. بالنسبة للأحجام الأخرى الكبيرة من الببغاوات فيفضل استعمال الأقفاص الكبيرة، متر و90 سنتيمتر، يعني مترين تقريبا، وعلى عرض 75، حتى يكون مساحة للطائر للطيران من جهة من القفص من الجهة الأخرى إلى هذه الجهة، وحتى يستطيع الطيران داخل القفص. وأيضا بالنسبة لطول القفص فهذا الطول سيتركه وسيسمح له مساحة أكبر للطيران من جهة لجهة أخرى، حتى لا تخمل ويتكتل العرق لأجنحة الطائر، فلن يستطيع الطيران بعد ذلك إلا بعد التدرب مرة أخرى. بالنسبة لهذه الأقفاص الصغيرة والتي تأتي بمفصلين، عازل سلكي وعازل بلاستيكي، هذه الأقفاص أفضل استعمالها بالنسبة للكناري، وأيضا يمكنه استعمال للزيبرا أو البادجي، أو كما ذكرنا سابقا بالنسبة لنفس الطيور الصغيرة الحجم التي يمكن استعمالها في هذا القفص. بالنسبة لهذا القفص يمكن استعمال زوجين، أما بالنسبة للقفص الأصغر يمكن استعمال زوج واحد فقط، لأن هذه المساحة لا تكفي بتاتا لأي زوج من الطيور. حتى الزبرافينش لن يستطيع ولا يسمح ولا أنصح بتفريغ زوج في هذه الجهة فقط. هذا بالنسبة لطريقة تثبيت الأقفاص، كيفية دمجها مع بعضها، الأزواج وعدد الأزواج المسموحة بوضعها في كل جهة، وأحجام الأقفاص. بالنسبة لحالة أخرى وهي الحجر الصحي أو الأقفاص الطبية، والتي نضع فيها الطيور لعلاجها. كما تشاهدون هذا القفص وهو شائع في المتاجر. هذا النوع من الأقفاص أستعمله للمراسلة، أي لأخذ الطيور وإخراجها من الغرفة لمحل تجاري أو لبيعها، أو بإحضار طيور جديدة للغرفة. هذا القفص أستعمله للحجر الصحي أو للعلاج. فعند استقبال الطائر لأول مرة أتركه في هذا القفص لمدة شهر لعلاجه والتأكد من أنه بصحة جيدة. ويمكنكم مشاهدة المقطع الخاص بالحجر الصحي لمعلومات أكثر. ما بالنسبة كما تشاهدون هذا الذكر أقوم بعلاجه من الجدري، أي فاش الوجه، وقد تحسنت حالته. ويمكنكم مشاهدة المقطع الخاص به وطريقة علاج هذا المرض. وهذا الطائر في تحسن جيد، والآن هذا الأسبوع الرابع من تقدم وتطور حالته الصحية، وقد أصبح نشيطا، لكن الآن هو خائف قليلا من الكاميرا فقط. فكما ذكرنا هذا القفص يستعمل في حالة الحجر الصحي والعلاج طيور، ولنقل الطيور من الغرفة أو خارجها. بغض النظر عن طريقة وضع القفص التي اخترتها، فأنت بحاجة إلى التأكد من أنها آمنة. يجب أن يكون بعيدا عن المواقع التي ستوترها من قبل الأطفال، التلفاز بتغير صوره السريعة، الأصوات القوية والفجائية كالمكنسة الكهربائية على سبيل المثال. يجب أن تواجه الجهة الخلفية للقفص الجدار لتوفر للطيور مكان للتراجع إذا شعرت بالتوتر. النوافذ ليست الحل، فيمكن لأشعة الشمس المباشرة الممتدة من خلال الزجاج أن تقتلهم. إذا لم يكن هناك ظل يمكنهم الاحتماء به،
يمكنهم أيضا المرض بالبرد إذا كانت التيارات الهوائية تمر من خلال شقوق النافذة. يتم تنظيم هرمونات الطيور بالضوء، فإنهم بحاجة للنوم في الظلام وتجربة ضوء النهار المناسب. إذا تم إبقاؤها في ضوء خافت دائم أو في غرفة مضاءة باستمرار، فإنها تتداخل مع توازنها الهرموني، مما سيسبب توتر لها أو القلش الغير الموسمي أو سلوكات غير متوازنة ومعادية. للتأكد من الحفاظ على توازن الضوء والظلام على المستوى الصحيح، يجب أن تبقى الأقفاص في غرفة حيث يمكن للضوء الطبيعي أن يلعب دوره.